وجه ميعاد السباحة. ركز معايا بقى عشان هتنبهر انبهار ما شفتوش في حياتك. طريقة عومه وسرعته هتذهلك. شوف السرعة بتاعته، شيء لا يصدقه عقل. سبحانك يا الله. والصورة الحقيقة ظلمة الطبيعة أجمل بكتير جدا. وهنا كمان الرشاقة بتاعته، بيعرف يعوم زي الدولفين زي ما انت شايفين، يطلع وينزل. ومش بس كده، الحركة اللي جاية هتذهلك أكتر. شوف هنا بيعمل ايه، بيتشقلب. رشاقة ومرونة غير طبيعية، وكائن ذكي وجميل. وبجد استمتعت جدا معاك يا أتو، وأكيد انتوا كمان استمتعتوا. وما تنسوش اللي يروح لأتو ما ينساش يسلم لي عليه.